الورقة الصفرا في ايدي والعين عليا كتزيدي. قالوا لي يا هادي بشارة وانا ضحكت كترد الروح اللي بايدي. في النص ساعة تبدلات الحكاية والباب تحل بلا صراخ ولا غلطة. خطوة خطوة حتى بان الطريق، ومن الموجة دازت خفيفة ومضبوطة. ضحكة وكاميرا شعلة والناس كتشوف من برا. انا كنحس بالعلامة والسر كيشدني جرارة. قلبك اللبن صافي كل شي ولي ساهل، واللي يسول على الظاهر ما عمر شاف الداخل. الورقة الصفرا في ايدي، الورقة الصفرا في ايدي. قالوا لي هادي بشارة والموعد جا في دقيقة. الورقة الصفرا في ايدي، الورقة الصفرا في ايدي. اللي يشوف غير الدار يصدق أي مغامرة. اهلا وسهلا احبتي، كنتمنى الاغنية عجبتكم. هي من كلماتي وتلحين ديال الانترنت. فانا كن بحال كاع الناس بغينا نرحبوا بمغربيه في ماليزيا انه اخيرا جبت لكم واحد الورقة صفراء على لون الخرقوم الصفر ما تيسوى فرنك. عرفتي هذيك الورقة جاتني كتشبه لديك ديال ال vaccination في ايام كوفيد. كانوا الناس اللي كيبغيو يسافروا وهما الاولاد كيعمروا هذيك ال application كيديروا ال vaccin. بزاف الدول كيطلبوا هذيك الاوراق الصفراء تستعمل في contravention، tout ce qui est litige commercial، وكيستعملوا كذلك في ال vaccination pour certains pays. Anyway، اللون الصفر ما كيهمناش، لانه حتى انا راني مشيت صوت واحد ال template sample لهادشي ديال ورقة الحضانة باش نوريها لكم، الموديل كيفاش دايروا داكشي. وزيدون الى دخلتوا الوزارة ديال المحكمة الشرعية راكم غادي تلقاو واحد الباب فيه bar forms، وهذاك الباب تما كاينه هو سميتو بار، ولكن هذاك le lien غادي يعطيكم كاع les formulaires application form اللي كيتعمروا، سواء الحضانة ال custody، سواء الطلاق، سواء اللي المحامين فاش كيبغيو يدفعوا شي dossier جنائي ولا اسري ولا طلاقي ولا حضاني ولا نفاقي ولا اللي بغيتو، كياخذوا من داك ال site web ديال المحكمة الشرعية اللي تابعه لوزارة العدل في اي دولة هذه كاينه، حيت باش ماشي يجي كل واحد داير formulaire ديالو بوحدو، لانه كيكون ال même formulaire اللي كيتبازاو عليه كاع الاحكام، اللي كيكون معمر وكيكون فيه des clauses وكيكونوا فيه. المهم، اول شيء انه تنقول لها malheureusement دوك الناس اللي شحال هادي مساكن قال لك تيبكيو معاك، كل واحد يبكي على روحو وعلى اللي قريب ليه، ما تبقاوش تبكيو على الناس لانه كتجيبوا غير النحس لديوركم. تاني شيء انه هذيك الورقة ما وراتكم فيها والو كيفاش كتباركوا ليها. انا كنعرف الا شي واحد شد شي ديبلوم كيصوروا، كتشوفوا الاسم الكامل، التاريخ باش خدا الدبلوم، المكان وكل شيء. هي ما وراتكم حتى شي حاجه، ورقة صفراء. و la preuve انه انا دخلت لل système، لانه هادشي في le domaine اللي كنخدم فيه، كندير coaching، formatrice وداك الشيء، فكنديرو des documents de présentation. فاي حاجة تعطيني وتقولي لي كنطلع واحد document اللي كيقرب ليه. فانا دخلت الوزارة العدل ديالهم، المحكمه، و surtout pour الحضانه، custody تيقولوا الحضانة ولا guardianship. فهذه عندهم المسلمين وغير المسلمين، وعندهم les formulaires اللي كيعمروهم، سواء كتمشي لل guichet ديال المحكمة الشرعية او لا en ligne عندهم e-forms ولا e يعني electronic application form، كتعمرو كيف درت انا دابا. واحد ديال الحضانة راه عمرته ودرتو لا بالصفر، ça veut dire problème ماشي في اللون، problème في ال contenu، واش داك le document vrai ولا fake. OK، ثاني شيء، كاع les documents قانونيين ديال الطلاق وديال هذا كيكون فيه واحد l'en-tête ديال المحكمة الشرعية ديالهم والمنطقة، مثلا المحكمة الشرعية ديال سيلونغور شاهالام، المنطقة الشرعية ديال باتونغ، المحكمة الشرعية ديال كذا ديال كل منطقة. وثاني شيء كيكون واحد الختم احمر، داك le sceau كنسميوه le sceau هذاك، لانه كتكون هي la copie الاصلية ديال القاضي. OK، هادشي غنهضروا عليه وراني غنهضر وغنوريكم des formulaires وحدين انا درتهم، انا صوبتهم بيدي، وهذا للتعليم، تعليمي اكاديمي اللي صوبت لكم باش تشوفوا اشنو كتبت فيه، اشنو كيكون فيه. OK، اما هو ديال المحكمة راه كيكونوا plusieurs pages. علاش؟ لانه هي قالت لكم هذاك الصباح كنت صلح ما صلح، médiation ما médiation. درت انا vidéo، c'est sûr سمعاتو، وكنت انا اقترحت عليها، قلت لها شوفي دابا انت كنتي كتقول لهم طلاق الضرر وطلاق الضرر طويل، وجيتي d'un seul coup قلتي لهم القاضي عطاك الطلاق alors que هو تهجم عليك، والضرر راه فيه حتى الجنائي كيدخل فيه. وعاد فاش تهجم عليك ودرتي report عند البوليس، وديك الورقة فاش انا تمعنت فيها لقيت بانه كاتبه فيها عاطلة عن العمل. داكشي علاش دابا الورقة الصفراء راه قلبتيها ولويتيها وما وريتيهاش، لانه الا غادي دير غنجبدها، وانا راه جبدت لك مصار ديال les formulaires اللي عندكم تما كاينه. OK، و de toute façon غادي ندير واحد الفيديو عاوتاني بالماليزيه، وغادي ندير لهم screenshot داك ال formulaire اللي شفنا كاملين، وغنقول لهم افيدونا، وغادي نلوحو حتى في الجروبات ديال ماليزيا ونقول لهم افيدونا هذا ال formulaire ديالاش الله يرحم باكم. لانه ها هو ال formulaire اللي كتشوفوه هنا، شفتو ما كاينش واحد le sceau rouge خصو يكون. وثاني شيء كيكون القاضي اللي مسيني فيه في الاخر. OK، لانه ال formulaire دابا نوريكم واحد ال présentation في الاخر كيكونوا بادين في الاول اسم المحكمة تا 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 وعلاش هاد الطلب محطوط، هادشي اللي كتعمر المحاميه. ومن بعد كيديروا الاسم ديال défendeur و défenderesse، ومن بعد كيقولوا la cause، ومن بعد كيزيدوا الاطفال وداكشي، ومن بعد كيزيدوا عليه النفقه، ومن بعد كيبقاو يزيدوا كيعمروا. علاش غادي يهضروا فيه على النفقه؟ لانه الا عطاك الحضانة شكون اللي غادي يصرف على داك؟ قلت لك يختار، قال لك طلقوا بقاو عندك الولاد، واش غتمشي تشطحي في تيك توك باش توكليهم؟ وانت حيت انت كاتبه لهم عاطلة على العمل، فهمتيني؟ لو كنتي دافعه للمحاميه من الاول راك خدامه وعندك اوراق بحال حنا في اي بلاد خدامين، OK. ولكن ملي كتكون المراة ما خدامه حتى هنا راه من الاول اول حاجة بعدا كيشوف لها داك الشيء financier، هذوك الولاد باش غادي ياكلوا باش غادي يشربوا، راه ماشي غير جاو طلق الولاد وطلق داك الشيء. anyway، انت قلتي لهم درتي داك الشيء الصلح، وانا كنت قلت لك في الفيديو، قلت لك شوفي كنتي au moins نعطيك واحد الفكره، قولوا لهم راه مشينا ودرنا médiation تصالحنا وحيت انه طلاق الضرر ورديتو يعني توافقي انا وياه، وباش هو ما يديرش كيف قلتي العصا في الرويضه ديال الحضانه، رغم ان الحضانة ماشي هو. شوفوا هادو les modèles اللي كتشوفوا هادو انا اللي صوتهم، هادو راه كاتبه لكم disclaimer، هادو غير الموديل على حسب داك الشيء اللي هما تيديروا، فهمتي؟ عمرتهم fake name كلشي هذا، mais هذا موديلات كيفاش تيكونوا، هذا ديال ورقة ديال الحضانه، ولكن هذه simplifiée يعني ما فيهاش داك الشيء بزاف مصاريف. وهذا ها هو درتو jaune pour plaire à tout le monde، ها هو درتو لكم واحد jaune، شفتوا داك le sceau احمر وداك الشيء، لانه مشيت دخلت لوزارة العدل ودخلت المحكمة الشرعية وشفت ديالهم. شوفوا هي دابا اللي حاطه لكم كيفاش داير. انا جاني هاد ال document ديال داك اللي كيمشيو يديروا ال vaccin، كاينين شي وحدين كيبغيو يسافروا شي بلدان، كيديو ال passeport وكيطلبوا لهم واحد les vaccins، وكيمشيو يعمروا واحد ال formulaire ويديروا les vaccins عاد كيدخلوا ديك الدوله. هنا هانتوما حطيت لكم كاينين formulaire un peu jaune، هذا كاينين الالوان، وليني ديال المحكمات المحاكم الاوراق كتكون بيضاء. علاش؟ لانه هذاك الورقة البيضاء بدي تمشي لل guichet électronique ديالهم ولا المحاميه هي كتمشي وكتطلع الاوراق اللي غادي تعمرهم كيكونوا كلهم بيضين. ما يمكنش هي تطبع واحد بيض والاخر يجيبو الزرق والاخر يجيبو احمر، ولا القاضي عندهم قاضي كيخدم بالصفر وواحد كيخدم بالحمر وواحد، anyway la couleur ça dit pas grand-chose. وهذا اللي كتشوفوه دابا. هذا ديالهم، ديال المحكمة الشرعيه. شفتوا؟ راه خص تعمر هادو، ما بغيتش نبين le reste par confidentialité. هذا vrai، هذا c'est un vrai هذا. وهذا لا، هذا انا اللي درتو لكم، يعني صوبتو على حسب le système ديالهم، فهمتيني؟ دخلت لل système ديالهم وصوبت وحده description اشنو فيها. المهم كتشوفوا l'en-tête، كيكون داك le sceau ديال المحكمة الشرعيه، كيكون الطابع، ومني كيخرج لهذاك الاخر بحال ديال الطلاق كيكون فيه le sceau rouge، هاد الدمغه. شفتي؟ دابا هادي ورقة حضانة في هذيك الدمغه الحمراء، هادي صافي، هادي النهائيه. بهادي باش كتولي انت تخدمي لا سمح الله اللي مطلقه. بهادي مثلا بغيتي تعاودي تزوجي، بحال هنا في كندا، الا بغيتي تعاودي تزوجي خصك تجيبي لهم ديك ديال الطلاق اللي فيها الطابع الاحمر، sinon ما يدوزوكش، فهمتيني؟ الحضانه، بحال هذه الحضانة هذه كتدي هاد l'original للمدرسه. بحال مثلا هو ما عندوش الحق يجي ياخذهم في وقت الدراسة وداكشي، المدرسة كتدفع لهم copie، كدير لهم l'original وكياخذوا copie خلاوه في ال dossier. هي شوفوا واش حاطه لكم تاعت الله، هذا عنده شي علاقة مع ديال الحضانه، حتى ديال الطلاق راه ما وراتوش لكم. Anyway، الحضانة ما فيهاش ال médiation. الحضانة مشيت وعاودت قريت، القاضي كيشوف ال welfare ديال الاطفال، le bien-être des enfants، ال custody، حضانة كيسموه هي. حيت الطلاق فاش قلت لها الطلاق قلبية بانه اتفاقي باش تحيدي الضرر، باش كيف قلتي ما يديرش لك العصا في الرويضه في الحضانه. ولكن علاش؟ غير هو باش ما يكونش opposé للحضانه، يعني الحضانة غادي يقول OK، y a pas d'objection. ملي غادي يدوزو قدام القاضي، ديك الساعة القاضي غادي يشوف le bien-être des enfants. راه واخا يكونوا هما متفقين، الا القاضي عنده راي اخر، عنده راي اخر، فهمتي؟ حيت الا القاضي شاف المراة كيهضر معاها غير مؤهلة باش ت assumer les enfants، وشاف بانه الاب غير باغي يتفك من دوك الولاد، ما غاديش يقول لي automatiquement امين، OK، خذ انت، خلي لها الحضانة وانت بلاش. Non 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 non، ديك الساعة يقدر يلزمهم يديروا الحضانة partagée، ولا تقدر تدخل وزارة الأسرة باش يكون une supervision par une assistante sociale. إلا كانت مثلا المرأة مريضة والراجل il s'en fout، باغي يتفك من الولاد وقال لهم لا، انا مسامح فيهم، هي تشدهم، قاضي كيقول له لا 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 سيدي، ماشي انت اللي غا décider، بجوجكم غادي ت partager الحضانة ب supervision ديال une assistante sociale. ولا المراة مثلا مريضه وعندها مشكل نفسي ولا شي حاجه، غتكون هي دير un suivi psychologique باش تولي مؤهلة 100%، باش يعني تكون كاملة الاركان باش تاخذ الحضانه. ولا الزوج، الا كان le contraire، انه الزوج اللي عيان ومريض، كي imposer عليه يدير des séances de thérapie، ولا كان كيشرب ولا كيتناول ولا شي حاجه، باش يدير une thérapie الا بغى ي bénéficier حتى هو في الحضانة ولا ال droit de visite ولا هذا. Anyway، فداك le papier blanc اللي كيتعمر وكتعمرو المحاميه وكتحطو، اولا سهل باش يتعمر، اولا المشتكي يتعمرو. هاد ال document غادي نوريه لكم. شوفوا، غنخدم معاكم داكشي académique غير باش نفسر لكم. دابا هاد ال document ما عمرها ما وراتو لكم. هذا المحاميه كتوجدو باش كتطلب الحضانه، حيت قلت لكم شحال من فيديو، السيدة ما عندهاش الفيزا باش تجلس، donc اما غتكون overstay، يقدروا يدحلوها، او لا amende، او لا السيدة خاصها تطلب من المحاميه. فاش قالت لك soi-disant، علاش نقول لكم بصح ولا ماشي بصح، انا كنناقش داكشي قانوني اللي كتقول. فاش قالت لك راه عطاها القاضي طلاق، المحاميه كديروا هاد ال forme اللي كنوريكم دابا باش كتطلب واحد الحضانه، يعني بلا ما يكون فيها لا نزاع ولا والو، وكتدير التماس بانه راه الام ما عندهاش الفيزا، لانه الفيزا anyway واخا كاع كانت عندها ديال épouse، راه كتسقط، كت annuler ملي كيصدر الطلاق. OK، هاد الورقة هي ما وراتهاش لكم. OK، انا غنوريها لكم. انا نحاول نوريكم هادشي كيفاش كيدوز، لانه هنايا كاينين بعض الاشياء اللي الناس قانونيا تيقولوا لا وعلى سلامتك. شوفوا انا راه الورقة اللي ما وراتنيش شي حوايج في الورقة ما نتيقهاش، وهاد الورقة هادي هانتوما راه كنحاول ندوز لكم باش تقولوا راه ماشي ChatGPT ni rien. OK، هادو قوانين ماليزيا. هانتوما راه كنوريكم هادشي، ماشي باش ما تجيش شي وحده تقول يا ChatGPT، non. اوا كيكونوا السميات، فهمتي؟ draft consent order، هذا draft يعني بحال ébauche، هذا خدمة المحاميه. المحاميه دارت هادشي ما شفناش. هانتوما غادي تشوفوا the court orders by consent، لانه ملي قالت مشاو لديك الصلح ولا هذا، هذيك الساعة شوفوا هنايا كيسنيو وكتعطى هاد le papier باش كتكون عندها واحد الحضانه. وقالت لا درنا هذيك الجلسة ودوزونا عند القاضي وعطاني الحضانه. فهنا كاين عاوتاني واحد السؤال، الحضانة في ماليزيا للقاصرين ولو تكونوا متفقين، كعيط الاولاد الا كان مثلا ما بين 9 سنين وديال 7 سنين، حيت واش ذكر ولا ولد ولا بنت. البنت الصغيرة ما كاين مشكل، هذيك automatiquement، ولكن البنت كبيرة 9 سنين elle a le droit de choisir. donc كيفاش القاضي ما قالش لك دخلي لي البنت القاعة نسولها مع من، واخا تكونوا نتوما متفقين ولا ماشي متفقين؟ ثاني شيء، القاضي في ورقة الحضانة راه كيكون السير والمصروف، ها النفقة فين هي؟ ما هضرتيش عليها. مستحيل اي قاضي يقبل بانك تنازلي على النفقه. ثالث شيء، انت القاضي عنده ال dossier بانه انت عاطلة عن العمل، OK، هذاك مسيو قبل بانه تاخذي الحضانة كامله. عرفتي شحال غادي يولي يجيه في الشكل خصو يحطوا لك؟ la plupart ديال الاباء ils préfèrent la garde partagée باش ينقصوا عليه المصاريف. تيقول لك انا مخلص الكرا، مقدي المقضيه، معمر ثلاجتي، مطيب ماكلتي، اشنو تيكون غير خصهم يكونوا ساكنين في le même quartier، في نفس الحومه، يعني هاد البوس هنا ولا هنا، وهو عنده الطوموبيل، يعني يقدر يوصل حتى هو بناتو المدرسة ويجيبهم، وانت عندك وانت عنده، لانه هادشي كينقص عليه هو من الصير. ثالث شيء ما هضرتيش فيه، ما سولوش القاضي في داكشي اللي كيتسالو. هادي عامين ولا عام وانت اللي ساكنة وكتخلصي كلشي، وانت نقولها ونعاودها كتقولي عاطلة على العمل على البوليس. وثاني شيء، ما عندكش الحق انك تفعلي قناة وتدخلي منها الفلوس وانت ما عندكش فيزا ديال العمل، ما عندكش work permit. فكيفاش انت غادي ت justifier لي انا قاضي وتجي قدامي وتقولي لي باغا الحضانه؟ OK نعطيك الحضانه، كيفاش غتصرفي عليهم؟ عندي قناه، واش انت عندك l'autorisation؟ باش ما عندك autorisation العمل، ما عندك يعني الطلاق، ما وريتيش اشنا هما الاشياء اللي القاضي سنى عليه هذاك ورقة الطلاق، لانه اكيد غادي يكونوا des recommandations فيها تما كاينه، عاد باش كدوزي النفقه، والنفقة مرتبطة بالحضانه، لانه خص اللي يصرف على دوك الولاد. دابا جبتي قلتي لهم خديت حضانة وبديتي كتغوتي الناري والمونتاج على اللي مضروره ومسكينه، كانت الحرقة واكلاها باش تاخذ الحضانه، تجلس ودير داك المونتاج ودرتي داك الصدى الصوت وبالعاني قاديتي قبل ما تطيحي على رجلين ماما. كاش درتي؟ قاديتي الكاميرا وصوبتيها. هذه الناس ما كينتبهوش هادشي، كتاخذكم العواطف و les émotions. كاين شي وحده دير الكاميرا وتقاد ال position وعاد تلح على رجلين ماماها وكدير وكتمسح عينيها بالجهد باش تبكي وما خرجوش الدموع. بالنسبة لي انا ما بكاتش، ما لا دمعه ما طلعتش ليها. ومن بعد كتشوف موراها من الجهة الاخرى كديرها، خافت لا شي واحد يكون عرفها ولا شايفها ولا شي واحد يجي من دوك اللي خدامين تما يقول لها do you need help ولا شي حاجه، محتاجه شي مساعدة ولا شي حاجه. السيدة كدير en plus de ça، فاش ضربت التليفون شافت فيها هكا ورداتو في ال sac. نفس الرنه التليفون نهار صنع عليها كسالي، فاش امها جات، امها قالت لها شوفي شوفي داك التليفون، واقيلا اختك كتعيط، شوفني واش وصلت عقلتو. فانا من هادشي كله ما غاديش نزيد فيه وما غاديش نبقى ندخل في سين وجيم. هذاك le papier لا يعتبر، zéro. ثاني شيء كان. حتى تجي للدار غتغطي داكشي اللي مكتوب الوسط، غتوريكم الختم من التحت، توريكم ال signature ديالها، والفوق غتوريكم سميتها، توريكم سميتها الفوق وتوريكم الختم لتحت وب la date. هذا كافي، لانه l'en-tête علاش وريتكم؟ باش الا بغيتي تسولوها المتابعين ديالها باش تاكد لكم داكشي ديالاش علاش. ولو كاع تقول لكم علاش تقدر، حيت كاينين بعض الاوراق اللي كتمشي تلجئ للمحكمة مثلا الا ودرتي عقد الزواج في اخباركم خصك دوزي في المحكمة وكيكون شحال من شاهد، فكاينين يمكن هي تودر لها عقد الزواج مع الماليزي ومشات تعاودو باش تمشي تجدد الفيزا ديالها ديال الزوجه. ما كنعرفوش حنا، حيت داكشي كاع اللي مشات للهجرة ومشات لهنا ولهنا، يمكن عقد الزواج من ديك رحلات من هنا لهنا تودر ليها وداكشي كدير. ثاني شيء يمكن كتمشي تستخرج اوراق بنات ماليزيات لانه بغات تسافر بهم ولا بغات تجدد لهم ال passeport، ما عرفناش. يمكن مشات قالت هي عندها appartement مع الراجل وداك الشيء، يمشاو للمحكمة يديروا شي عقد عادلي لانه باغيين يبيعوا ولا باغيين يشريو، alors مشاو للمحكمة باش يديروا دوك الاوراق باش يدفعوا مع ال titre foncier لانه باغي يشريو شي bien تما ولا في المغرب. هادشي كلشي كيحتاجوا المحكمة وكيحتاجوا هاد المال. اما انا باش ما وراتكمش الوراق اللي وجدات المحاميه اللي فيه، هي راه مشات عند المحاميه، ما عمرها ما قالت لكم راني المحاميه عيطت لي باش نسني داك ال document provisoire ديال الحضانة، لانه به باش غنمشي نطلب الفيزا، باش تطلب الفيزا المؤقتة لا تبقى بها على ما تصاوب الوراق وتصاوب داكشي. دابا شكون باش من فيزا عايشه دابا؟ انا كنقول من نهار جات نحسب العام من تايلاند الان باش عايشه، ما عمرها ما وراتكم داك special visa. وعلى فكرة لو طلقات وطلبتها النوبة الاولى بديك la période باش طلق، راه difficile باش كيعاودوها، راه خص المحامي اللي كدير الطلب وكتدفعو للمحكمه، وباش ديرها خاصها دير واحد ال formulaire تعمرو ديال الحضانة المؤقته، هذا كتدفعو للمحكمة باش كيعطوها الوراق l'accusé de réception، وباش هي كتمشي تجري به لعند وزارة الهجرة وتقول لهم شوفوا راني دافعه دعوه ديال الحضانة والنفقه، راه خصني نبقى عاوتاني نجدد هاد الفيزا spéciale باش نبقاو. هذه كتسمى فيزا الحضانة المؤقته. هي دابا déjà قالت لكم عطاني الحضانة d'un seul coup، عطاها الحضانه. ثاني شيء ما عيطش البنت يسولها عندها 9 سنين باش يشوف. ثالث شيء الوراق اللي غادي يطلب ليهم بالنسبة للنفقه ما قالتهاش لكم. رابع شيء ما كتكونش لا jamais jamais التفاوض على الحضانه، القاضي هو اللي كي décider. الحالة وحده اللي يقدروا يديروا فيها الحضانة بالتوافق الا شي واحد فيهم كان غادي يخرج برا مثلا، هي صافي بغات تخلي ليه الولاد وترجع لبلادها، هذه كتمشي كدير توافقي، راه غتخلي لي الولاد حيت بغات ترجع لبلادها ولا العكس. و d'ailleurs راه كاينه وحده دايراها في تركيا، ما عرفتش سميتها البنت، كنت شفت لها فيديو، هذيك ولادها بقاو مع الاب ديالهم في تركيا وهي رجعت للمغرب، والاب راه كيجيبهم لها في les vacances وداك الشيء، لانه هي رجعت للمغرب لان ولادها هما ما بغاوش يرجعوا على ود المدرسة والقرايه وداك الشيء، بغاو يبقاو تما. كنتمنى ما طولتش عليكم الفيديو، فديروا like، share، subscribe. اكيد غندير واحد بالماليزي وهذا باش نسالوا الناس في الماليزيا وهذاك le document jaune عن ماذا يعبر، yellow document used by in Malaysia ولا by administration in Malaysia. غادي نشوفوا داكشي كامل. ف شيروا هذا الفيديو، ديروا like، subscribe، لانه ما كنبغيش نبقى نعاودها، ولاني كنحاول انه هاد الفيديوهات يطلعوا للعلن. ونخليكم مع هاد الاغنية المتميزة فرحا بالملف الاصفر، الملف الخرقومي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمعوني يا الناس.